بسم آب وولد ومنفس قدوس أحد أملاك. سلام أبوش يوهنس، سلام كلهم مؤمنان أبرحقن أبقربان ذلكم اتفلتنن زي تفلتنن زراءكم زي رأكم نخلكم دمسين سلامتين لأخلكم علىكم. لما عالتي نايم عرابا ويان لذاتيو استولده اتأبيت لهم زتولده نص يخالي ابنان ناي تاريخ القصة ترى قدايوم ناي تاريخ القصة ترى قدايوم كم ناتهم لذا ترح زي كونه لما عالتي أبعدنا بعاليو أبكتما يكونه أبكتما ما ثم أشتين تبح مهتي ذلوكم أبعدهم أبس مرامت يوم ينوالي شرحيهم قدام السنبت تحبيكم في الزاربة ذلوكم منوالي قدام له معتي شرحيهم أبعدهم قن لهم مهتي لهم نتسابق كلهم مصحف بلا بها فبيت كيس بالين أبعدنا لومي أما خلاص مرة بعليو كلت بيت كريستياني ذلنا بمدح بكدانا مهرت إذا كدانا مهرت عدنا مريم والحنان إياك من يا خلا يكون اسم أبحد شاواقن قال يوم طيقهم ونتغشي واجي إن كلتي عندك حسن ساسي لون المنحة النسخون ما سايز ولا ليس للسوالدين أدى سلومين أدى إلسابيتن أدى حنان 3 سنة والدوس ما ساين كذا نمر كما يقيرون كم زبالوا أي رخب كل أبكي ديكشنري أبي إثيوبياني لهم صحفوا سالساي بوليون رئيكوا منهم أي قلصة جن لو مدينا مريم بعاليو أبها قرصة باي حرصنا وكذا نمرسن ليها أسمرا 4 أسمرا ترى بعيس تصل بيت كريستيانو كلا نمرتيا إتم حواتنا نايم عراب كالندر لومي كلا نمرتيو بعدنا بعرابا وينكا سايلون أبي يروساليم لذت أي سبب نتمنى السينات تقول بيتلهم نقولوا قوتان أبرابع عمت ربع عمت سنسايقن تقول قطع له بزح نتمنى السجن خساخون ولا خلو لومي كريستوس لذت معراباويان لو ما معلت تطرح يمزخبروها لب بالوك أو قرعات يزارب ذلخو زمت ذل ورحية أخبرون يوم نحنا قل 10 صغرت قرينا لذات النبال أي سد النقو سلع لعيبالكم ولا حمامات انتخنه حمامات انت وعلت بعد 10 تشعتن سجدت يلن قل اتنا حمامات صلوتي زطلن اب حمامات قداس يلن حمس قوت راحيو سلازي لوم معلتي خونه احساس 10 ساعات وين كا جانواري شوعته
ناي تاريخ اللي هو وطا ينبري اتتولد نص خالي بنانا نخبرونا لومين نحناكم زبركم 10 جزء بعمد لذلك كريستوس نخبرنا المحجة زاري وكم رباشن أمو برنارد نايب رأي فتاوي نيرو حدا أيهوداوي أب حدا أهقوراوي أخيوات رحبنا سمعنا دراشين تلفوني وسيدون ويبوه مش مساقو بتعم يقربني يحبرني يستناقرني نيرو بتمستانكو وموزي أمانية تمبر انتهبنا كخيلني أناس مقدس كله بلي كده أنا نببالو حزبي قن نتمنى قصع مودالي لهم جي نقرأكم إن ما يجي قمت لأمي سلام اسبالني أي ملكتك كان يوم طبو بعد يقول لك حيب لك كايلن وجون جولاي ماري كريسماس كتبلنا تخيل خايلة يوم نمنتاي كل سنة نخبر 20 ساعة بنهنا تاريخ شوعته بمعرباويان تاريخ أدينا مريم كده نمهرت تبهيلالا هقر سبا يحرسونهم أي يعطلونهم أي يصهيونهم من ما يقرصونهم أبكت ما قن نقرأكم تمغشتي سنوات دحر غرب بلون نمنتاي لو متولده جانواري شوعته تولده نجحنا النتنا كباي جميرو أنا خدحن زمال خرصوص مستمعالتي كنا انتو استولدنا نخبر زلنا تلانا مرس يا أخلاقها أي لو مي مركتنا أي بهالنيو ناي كريستوس بعالي مركتنا جانواري شوعته معاصر ساعتون يملكتو مناتاتهم نقرقن نعو أخبروين بلو منا ناي بعلم قدايو نحنا نزارك زلنا ناي بعلنا ايهم كريستوس ولد أب بملكوتو ولد مريم بتسبيتو التبهلي لو ممكن كخبر كله نخبر لنا ناي كريستوس كويو كلته لذات عين بلنا تلذات حدايو معالتنا عينا هنا أقوات أسرائنا تفعلالينا أمبري بخلاي تفعلالنا ربعي ميسكو بزحن كحراني رويو إتي أبوساتنا زمعايا شو أو إقر خلعاو زفالس زتبهلي نسب ربعي ميس زنباركو كملكتهم يخيليون اتشعو بيت كريستيانا كندي حقوت قطق حليفايا بيت كريستيانا اسكندريا مالتي إثيوبيا نبرتنا خصومها نبرتن شعو أبا سلامات قاعد مصاي نبرتن نهنا تقم ذنبره بشحين حمشتميتن عسرانيو كن مو ذنبره قن اسكندرية تشكماتو نقضي أبير لو ما يقرفونان حدنا مخادو أشقار سلازغونهم سلازي كلانا لما عالتين تخبرنا يو كنخبر لنا كلانا مهرتيا إتاخد أنا مهرتك عدينا مريم يا كنت مريم دنقريبنا مريم ما تعلو أنا بزحة التطوعة مريم دنقلقل نسايا تا معراباويان لومي
لدت ودا زخبرولا إتان إحنا خاء جانواري شوعته ويتحساس أسران شعته نخبر الله يا بالا مريم ناي كالندر قداي إيو هو أبسن سايون نفلا ليلون أبرابعي عمت نرخب اللونالو قن سكر الصوصيو كالي يبنان أبي إثيوبيا قل بزمن نقصر تدنقل سمايتا ذكر الصوص سباهيلو من روميوم كد محيجين لكم لحتى نكفوا قلت لكم هطي سرطي زنقل زناقسلو قذي حدا 36 قدسات أنستي 10 خلت هواريات 7 كنت ناردتي مريسو زودي غيرو ثم نقسات نتزودهم يحسب اليوم تطابيبهم مسحزو وانا كرسوس يلو انت كنك هو خابد نقل خابتا سعدات ولي لحجخا ماليشة ولي دايو السؤال ما كسنا يبعلو انباريبة تغسان اي تقبلتون أطير ذر نقلقن اليوم نتسوأي سمعت ذكر الصوص يوم زبهلو تاريخ تنكيف كاس الذي حلف يضبلكم ذلكم بر زرباي نايلهم معدتيهم قداسيون نقبرنا كده أنا مرات اسكندرية تحساس صوم سلازغونة قداسيون اللوة نحنا قن ككم كلتنا ككم بطانانيو الجي هو تقدس ياريت زقبرو نايلدت أبتنا هنا تاريخنا نقبرو إتي تاريخ خيسو السنة قن ربع الميجي توسنة تاريخات بالحرو باري حساب بهالمسيو نقر قن ديمتروس أيكون نقبرو بزبان ديمتروس لستقبر ينبري ديمتروس أي قبرون نمنتاي صادق مهرنا بينهم يوم ديمتروس كما أثناتي واستمرتي أي نبرون كم ديوناسيوس مبل 14 أي نبرون قن قدسيو كتنكو خلقون حدش نقر طلع على عيبالكم ديمتروس باري حساب زقبرلو كلت أي نبرون قن قدسيو بزمانو سلازقونايو نمن تايت العلوة اللون تقونو تماهيرين دي أبينس هذا سيت كوني لسبحينو امو خابا محارنياكو هايو إنس هذا سيت تقروا يوم قندو محارنيا تماهيريو ديمتروس لومنا اسكندريا مسكوكو كون هاي فالكاني لومني بزمانو سلتقبرن برا يكون لومني مو لوم معالتي لدت كل معال سلنا خبرو اتي لوم زي خبر ذل بعل ناي كلنا اخر السوسيو ان فلاليل نقرن زي نفلاليل نقرن قالو اتي زفلاليلنا انا نخهنات قدفوه اتي زراخبنا قلنا لكم كاثوليخاوي بتي كريستيان تمصير حقون يعني عند سلاسي مسيوم
زرخبنا انتايو بعلو خرصوص يرخبنا اتي حدش كده أننا كلنا بروتستانت أي وصغلون نحنا ناس وصغنا له مستبقوا ناي كلنا لطون كدان نايبعنا اتسم لطون قل نحنا قامقا يكونن قريخيو نتم حواتنا قام صحابكمنا نبلوم اقريس لزحاطره مال الشمقيله ما كيدن لا تنقعب زتولدك حدا كرسوس كويو نسقان كل سمدحن خون ينبري نخلتن 3 سنة يكونن يوم لما كرسوس نمنتاي تولده تبال كله ناي ناخو من نقن منازل نورن دحرنا زموطن كدحن نانا نقولنا نخدحنا نسوم دحنا سنزالي سلازم ثمنا رقعدنا اسنا يارير قال يوم زتقمو يارير روما كاثوليك اينبرن كاثوليك مالت ارثوذكس مالت ناي كلنا سم غواينه كيا كاتو خلو كاثوليك كوينوم اتيوم كوصو خلو ارثوذكس كوينوم وصيوم اتسم ناي كلتينايو اتي مبل 19 باتريارخ الكسندر كصحف كله the Catholic Church is suffering everywhere يذبله كوصو خلو جن اتوم 318 أرثوذكس خوينوم اتيوم كأريوساويان خوينوم دحر جن اتا معرب كاثوليك إلا نحنا خا أرثوذكسنا عندنا خا كاب أرثوذكس خا نحنا مسراقاويان تبعنا نمنتاي قريخن راشان سلو أرثوذكس لازلهم مع التيم تتولد ناي أقوص أسرى قداء ينبر حدا خرصوصي توليد ذلو بحنسا أمزخبرون هيرم سقع رابعي ميتي قن سدت سلازنا بره ميقن نابر كان ناس حبا خايزنا بره سقع ودي إلياني قدست إلياني المسء نتانا كريستيان ذو وهب الناس حابوا يوم زخبروا نيرهم نمنتاي ديوكلتيانوس كلمو خندي نيرهم يوم نصهم كا روماويان قيصارات يوم نيرهم ودي قدس إلياني مسناقسه ناي هيمانوت نسان نتوهيبو بحنس أنا نخبر نيرنا ناي هيمانوت بسترخ به اتهم دوقو مسموطو سنحو خاتو ودحوو جوليوس أبوستاتا زبهال مسمسة عندنا بتخشان أبصقم أتيا نقرقن بسين تتبهله نخرس هايمانوت كتف زخالة يلنو ديوكلتيانوس دخيمو يوم اسكندرية أنطاكيا قريخن راشان كارلوهم ببخلهم أباناقن اتناتو تصقم أي بس حنان إتا شحنا حموشتميتن أسرت حموشتنيا
صقم مصص عدنا سخاء أما خلنا هنا ينبري إتي سمعت النت زنبرا يكون نمنتاي زغلو نزلهم التولده ويكا جانواري شوعة معات نخبره انكو أملاخي ولد أملاخ كنا قرقين محجنا قرقكم ثم عدي سابات تفلطوهم بس يوهانس بيسي كريستيان كحلف كلهم كابتو من هنا ايو خدانا يريو وتالي خلوني اي اتا سمو قال كاين له وتاليخ كاثوليك خوسيو شجرنا ذلو أبت كريستياننا زي سمهرو مهران سلز بزحنا تشجرنا ذلنا أبروما سلز فلطم نوركو بعد بساونا أسرات كونه أو نبولس جنا أبتي بالعلاي كيف بصحو أو نذكرياس مقابو خلو بتي كاثيدرال مع حلفين خيركم مع الكوم بلهم نمنتاي نفقري ثلاثة فرنا وني لنا أبونا من يوم شمو ببلهم سمو مثل حنا تحت قبر كيدكا نابو أمي أنا خاف ليتين انت قبر نروما سجدكم نيلا يوم سوق نقرني نروماسي انت قبركم سجدكم ني كفالة مساعدهم انكم سجدكم ني تفاليتات يقوم على اي تخيلكم لنا يقولون يوم نمنتاي مثالي نقرن نمنتاي زي خرج لكم بلوم يعني أبو انتقدكو مسكال اللوم مصحاب قدوس اللوم بس مصحاب قدوس أبدي لبقولو إتي ثلاثان كندين قرنا ذلنا حدث كده على ما يقبلوني إسران شوعتني ذلنا 8 حدنا اللو تبعي الحراي نقصره ناي ابن جبرول مصحف السين عنان تاينايو اتم بروتستانت اي كونن زبولو نتي مقاباويان اي تقبلوون ازلهم زلو مقاباويان ابيدكم ناي صرص ايدا بابلونيان ميثولوجي امبري نايتي ماتاتياهو ايكونن تمقدمو مقاباويان زلو ناي صرص ايدايو اما چمو داتايو ماتاتياهو اتي زلو لوم انتايغا سلال جمير كاتولن اوه كسهندي اسهو كوي زلوخو زصه سب نتعاويل نتموقيا خونه نتزخونه نقلل له احنا حاجة لجاتنا نبين حاجة كريستوسيو ناي تاريخ اقوصا صرايو السغان يروساليم بتعمل صبوقيو نتبعل نمنتاي بتي أرسلوا بتي كموت خلوا حلوة بتعمي سنة نيرو ناي جوردان منقستي فهري انكو عبصحنان لومي ندح رايكا يبصحنا أملاخ أبرحوا ظلكم من أبكربان نقول لكم يزفتوكم نقول لكم يصلي لكم نقول ناخذكم ترح زيكو ناس يقرمكم نتبس مراد اللو من محدار اسلي نتم محدار اما خلا مبرا انت خوينها نتم داعشين
نتم لبنان زلون اصلي يلهم ين منتاي نعلم صلت كنصلي كلنا حدا قالنا امبري حدا قال لي ينبلنا نتم اسمرا زلو استهزب كو تشاكوني زلو تهزبي تشاكوني زلو لب هبو أبدانينت كان حراتيو قدائنا نبر زلنا نسخاها سمع تقع هي تقاقا خايو يا أخلق كايو تملس كنت قدائي ذلك كاني انت زي سمع خاقل كترخ باخا بهذه لسلاسية تمهر نشتغل له الصرح ومسارقو قويوم قبصلاقي خادمو بزي كلو الورحت قويوم صلاقي بزي كلو مرحت نسخاقا صباح كما تكونخا نحنا قن بيت كريستيان نصلي لك نصلينا نابل بغا ختم اللس نهزبي عدي يوها وها من عليك هبل غندري نايزي لا انت واقعنا 6 حساب انتاي قاتلنا نحرنا زي خوينكا لو مسي ندعلكاتو نتخونو وندعلي يقرب ندي زلخو خموت نجريكا خموتي لا لمنتاي انتاي كوينو خسو زي محورو زبل تاريخ صحافيكم اصلا زخل صباح نقو تقاقي خا زلخا تقاقي اللغة تقاقي خا اللغة دانيا زي بلو قداي طفو محلقا زي بلو صباحا دفو تبهيليهم بايسة زي بالله عدي من قصة بلاي تغيل نخا ينقروا قائم ثم ناتكسر ليسي نزيد ينقروا قائم تغيلهم ما يتأمنون انت زي تأمنوا خاش الزروا هاي الصحافة له صباح بتاريخ كوين خمسيو أنا كو نميدا زخدكو ني ارسرات واقو مسير لني انبري ليلا نقول لا تقول انت تفلت نيري اي مخدكو نيري بس السرح هو سرح اي مسرح هو نيري مستطعس الخاتون اي تعسني بتي تعدي كابي نايتوبيا قزات وسيالا نقرقن بأخذكم ودي ارتراخ هرم بأخذكم قال ارتراخ تكتر كتهرم كتبكي ايدلني ارتراكو عد خلص تخرم تعدك ويا نيرا سمعتي كلكم كن كلكم يزارب زلخو نقولكم ذاك ارتراف توكم يعني لومي بعل ناي كله كريستيان ضغنايو نخبرها لنا نحنا روما كعبابة سخسيانيا ده على قسطنطينية يا بقسطنطينوس نحنا بيت كريستيان كتبها الكل نسوم بتخسيان بهال نحنا بتخسيان بهال حانت بيت كريستيان هوريا بيت كريستيانو لإግዚአብሔር انت أتريا بدو مخبر كله ناي كلنا ايا لو من باري تولده نسويو تعرف سقلة تسقيل ذا الحنان أملاق نسوي حدا قال يبلنا لنا وانقوا نساتهم جازون تبلو نحنا ها يسوس نقول لنا اتا خرصوص قن قرخيا كلنا نتقم لنا
نباخون باري أبو غشي قد فكم يمالت مثل سمن كما قاتمخا نايم إراباويان عمت موجاتان مجمرتانيو خونيو سقاشعو زياوهيري حلوة ناتم رحو ظلكم كلكم بقى أبو غشي يوهانس قركم حدا حتو أقداسن تلكم كتلوخو لا يتقولوكم نقرقن انتاي فلالينا يكونن زبهال كريستيانو اتم بروتستانتي مسروما سلتباسو مقدم حزم مسيوم نقرقن اتربعة ونقل حدش كدانا اللوم زي قبلوا مسعرت زلو اللوم بس تأمر زبهال قال زبهال عبعدنا تقبره تمكاتو لخن ونا يقبلونيهم نحنا خانو قبلون زي نقبلون اللو نمنتاي كل صحف مصحف يكونن بيت الكريستيان كتقبلوا اللوا بيت الكريستيان زي تقبلتو مصحف أين نببننا نبخايو أبو غشي بلو انقوا روحس بعال يقبرلنا نقولنا اتناي نحنا بعالكا ملخ صحل في نقولنا قن نسو ناي كريستوس نحنايو لومي ناي كريستوس نحنايو ناي بعال اقوص اطراف اللي يزلوه ناي بعال اقوص اطراف اللي يزلوه نقر قن نستروساويان انتو خوينهم مسانا خونه مس كاثوليك كونه يلون اتوم جهوبا ويتنس مسانا يلون مس كاثوليك يلون مس بروتستانتون يلون بلو ناي كلنا بعال كاب كونه كلنا سمو بعال يقبل لنا املاخ امين اتنا هنا يخبر لنا سلامكم أبو غشي يوهانس شمكا اش يوهانس بلكا مالسي ايتابخا الراي سلامكم بولو زاهر مس كلنا اخون بروح بعالي قبر لنا املاخ سلامكم امين سلامكم يبزح الله امين املاخ كبري يخلنو سلتي صبو غزي صنحنا እግዚአብሔር خبر يبسكن نقولاتنا بروح بعالي قبرلنا نافتي بيت كريستياننا كولو دما نقولنا بسلام بتعنا كل من فتاو بارقوت كرصحنا فقد املاحنا يكون